جميع المؤرخين والمحدثين المسلمين رووا عن علي بن ابي طالب سلام الله عليه وسلم يتحدث عن النبي صلى الله عليه واله يقول كان طيب العشرة سهل الخلق لين الجانب ليس بالفظ ولا بالغليظ وليس بصخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مداح وقد ترك من نفسه ثلاثا المراء والاكثار وما لا يعنيه هذه الامور ما يدخل فيها وترك الناس في ثلاث لا يذم احدا ولا يعيره ولا يتتبع عيوب احد ولا عوراته ولا يكلم احدا الا فيما يرجى فيه الثواب ويقول علي عليه السلام عنه كان شوف شلون هالشخصيه العظيمه كان يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويهيئ زاده وياكل مع عبده على الارض وكان لا يحتقر أي طعام يدعى إليه ولو كان حشف التمر حتى لو دعوا على حشف تمر يستجيب لذلك يركب الحمار ويردف معه من شاء وكان لا يأبى أن يحمل حاجته من السوق إلى أهله وكان إذا صافح أحدا لا ينزع يده منه حتى ينزع الآخر يده منه وكان اذا جلس مع اصحابه جلس كاحدهم لا يتميز عليهم فاذا جاء الغريب لم يعرف من هو النبي محمد, الله محمد. الله هذا هو النبي هذا هو الذي قال عنه القران الكريم وانك لعلى خلق عظيم